السلام عليكم. من بعد ما شفنا لو كور ديال لو بيلون، شرحنا شنو هو لو بيلون وشنو هما لي زيليمون دو لاكتيف شنو هما لي زيليمون دو باسيف. كيما وعدتكم اليوم ان شاء الله غادي لكم ان اكزرسيس على لو بيلون. دونك في هذا الاكزرسيس on va voir un ensemble d'éléments du bilan واللي مطلوب منا هو on va calculer le montant du capital et on va présenter l'entreprise في هذه la date اللي هي 1er janvier 2019. Donc au 1er janvier 2019 l'entreprise سمح vous communique les éléments de son bilan. Donc شنو كيتكونوا مليش كيتكونوا هاد لي زيليمون دو بيلون؟ عندي كريونس كليون. كيف صافي كريونس كليون سي لو مونطون اللي كنتسالو حنا لي كليون شحال 350,000 درهم. لاحظوا معايا هنا ما نبقاش كل مره ندير لكم درهم، دائما لا كونتابيليتي معروفه اننا في المغرب كنديروها بلا موني ناسيونال اللي هي درهم. عندي ديت فورنيسور شنو هو شحال كيتسالوا لي فورنيسور، عندنا 201,400. عندنا اون بوسيت هنا باردوني موا الا ذكرتوا ان في لو بيلون قلنا ان عندي لاكتيف اش كيكونوا فيه لي بيان بوسيدي، ولو باسيف اش كيكون فيه الكابيتال اي ديت. دونك عندي كريونس تاع بيان بوسيدي، دونك فيه غيكون في لاكتيف. الفورنيسور 70 ديت، دونك فيه غيكون في لو باسيف. ماتيريال اوتياج هو إلا عقلتو رجعتو للدرس ديال لو بيلون، ماتيريال اوتياج درناه فين؟ درناه في لاكتيف ايموبيليزي شحال 830,000 درهم. فون كوميرسيال 200,000 درهم. دونك شنو هو لو فون كوميرسيال؟ في الدروا اللي قريتو الفون دو كوميرس فيه دي زيليمون كوربوريل اي دي زيليمون انكوربوريل. بالدارجه تنقولوا الساروت، فلان شرا الساروت. دونك هاد الساروت هو شنو هو؟ هنا في لا كونتابيليتي كاين لو فون كوميرسيال ماشي فون دو كوميرس. فون كوميرسيال شنو الفرق ما بين فون كوميرسيال و فون دو كوميرس؟ ان فون كوميرسيال il contient les éléments incorporels، يعني الاشياء اللي غير ملموسه اللي ما عندهاش لو كور، يعني غير مجرده ديال لو فون دو كوميرس. دونك فون كوميرسيال هي واحد لي زيليمون بحال الموقع، بحال السمعه ديال لونتربريز، بحال لا فالور ديال لا كليونتيل ديالها الى اخره. Donc le fonds commercial c'est un bien possédé, donc faire غنديرو في لاكتيف. فورنيسور ديموبيليزاسيون اش كتعني فورنيسور؟ شنو الفرق ما بين هاد فورنيسور ديموبيليزاسيون اي فورنيسور ديموبيليزاسيون هادي؟ فورنيسور هادي فورنيسور ديموبيليزاسيون هو واحد لو فورنيسور اللي كنكونوا شرينا من عنده دي زيموبيليزاسيون. الفرق بيناتهم هو في لا دوري اللي غنخلصوهم. جينيرالمون الفورنيسور ديموبيليزاسيون كيتخلص دائما في الدوري اللي كتكون اكثر من عام. دونك ملي غنجيو نحطو في الباسيف ما غنحطوش مع هذا غيتحط في لاكتيف سيركولون او تريزوري، هذا غيتحط اكثر من عام في الفينانسمون بيرمانون. ماتيريال دو بيرو ستان بيان بوسيدي، دونك فين غنديروه بما انه كيبقى اكثر من عام غنديروه في لاكتيف ايموبيليزي بحال ماتيريال اوتياج. باغ كونطخ كريونس كليون دي بيان يعني هي واحد لي سوم اللي كنبوسيديوها ولكن كتكون قل من عام، دونك غنديروها في لاكتيف سيركولون او تريزوري. عندي ستوك دو مارشانديز لا ميم شوز غنديرو في لاكتيف سيركولون. علاش؟ لان الستوك كيتبدلوا يعني كيتغيروا في مده قل من عام. عندي ديبو اي كوسيونمون فيرسي. اشنو هو ديبو اي كوسيونمون فيرسي؟ هو واحد الفلوس كنكون حطيتهم ضمان اللي جينيرالمون كيكونوا اكثر من عام. هكا هاد لي ديبو اي كوسيونمون فيرسي نعطيكم مثال اللي معروف عندنا في المغرب، وهو اننا مثلا ملي كنمشيو نجيبوا المكانه ديال الضوء، ملي كنجيبوا المكانه ديال الضوء قبل ما تعطوني المكانه ضروري كنخلي واحد الكوسيون، واحد الضمان شحال كتبقى المده، عام عامين الى اخره. دونك حنا في لا كونتابيليتي لونتربريز ملي غتجي تسجلها غتسجلها في لو كونت ديبو اي كوسيونمون فيرسي اللي كيكون في لاكتيف ايموبيليزي وسيرتو في ليموبيليزاسيون فينانسيير. تري بيان. عندي ديبو ان بنك، دونك قلت لكم في الدرس اللي فات ان بنك ساهلين دائما كيتحطوا فين؟ سيرتو بنك ديبو. وكان عندي هنايا ان كريدي اللي كيتسال لونتربريز، داكوغ كيكون عندي تريزوري باسيف. دونك انا بما انني ديبو صافي دير ماشي لا بنك اللي كتسالني، انا عندي ايداع في لا بنك. دونك هادي وهادي غيتحطوا في تريزوري اكتيف. بقى لي اون بران او بري دان ايتابليسمون دو كريدي، يعني تسلفت من عند واحد لا بنك، من ان ايتابليسمون دو كريدي ولا من عند مثلا ايتابليسمون دو كريدي مثلا اللي كيكونوا جينيرالمون تيكونوا مع تابعين لي بنك. دونك عندي 380,000. دونك سي اون ديت في لي امبرون بري لي ايتابليسمون دو كريدي تيكون اون ديت دو فينانسمون، دونك كتكون اكثر من عام. والكونت هو هذا امبرون او بري لي ايتابليسمون دو كريدي. وجينيرالمون اون فا فوار
من بعد ملي غادي نفهموا مزيان لو بيلون ما كنستعملوش لي كونت اون جينيرال كنجمعوا لي كونت في واحد لو بوست. عندي ديت انفير ليطا شحال كتسالني ليطا 15600 دونك ليطا دائما كتسالني في مده اقل من عام دونك غتكون فين في الباسيف سيركولون. لا ميم شوز بالنسبه للسي ان اس اس هي كتسالني 24100 درهم حتى هي ديت ديال باسيف سيركولون. prêt au personnel هنا في البري او بيرسونيل on va voir la durée. هنا عندي 2 ans دونك اكثر من عام في غيكون بما انني انا اللي مسلفه لهم دونك يعني غتكون فين في لاكتيف وغتكون في ليموبيليزاسيون فينانسيير صافي غتكون في لاكتيف ايموبيليزي. ريزيرف ليغال سي اون ريسورس اللي غتكون فين في لو باسيف اللي غتكون مع الكابيتال بروبر دونك فين غتكون في الفينانسمون بيرمانون. emprunt obligataire ce sont des emprunts اللي كتكون لا ديوري ديالهم حتى هما بيان سور اكثر من عام دونك فين غيكونوا في فينانسمون بيرمانون. السؤال هو الكابيتال دونك شحال لو مونطون دو كابيتال. très bien. Première question, calculer le montant du capital, il y a de la question. Deuxièmement, on va présenter le bilan de l'entreprise سماح au 1er janvier 2019. Donc دائما le bilan كتطلبوا مني واحد لا دات هي اللي كنحدد فيها le bilan de l'entreprise. très bien. دونك هنا عطيتكم فكره على كيفاش غادي نكلاسيهم. دونك الكلاسمون هو هذا. اول حاجه كنحطوا هاد لي غران تيتر في لو برويون دونك عندي اكتيف ايموبيليزي اكتيف سيركولون او تريزوري اكتيف. هنا اللي ما شافش الكور اللي درت لكم ديال لو بيلون يعاود يشوفوا راني شرحت كيفاش كنكلاسيو هادو. ومن بعد عندي في لو باسيف فينانسمون بيرمانون كيكونوا فيه كاع لي زيليمون اللي اكثر من عام. باسيف سيركولون اللي كنقسموا لجوج حوايج اور تريزوري كنديروا بوحدهم وتريزوري باسيف بوحدهم. لا ميم شوز كيما لاكتيف سيركولون او تريزوري مع تريزوري اكتيف. دونك حطيت فون كوميرسيال. ابو ترافي علاش درت الفون كوميرسيال قبل الماتيريال وتياج؟ لان حتى في لاكتيف ايموبيليزي من بعد ان شاء الله نوعدكم انني غندير لكم واحد الدرس على كيفاش نتعامل مع البلان كونطابل وكيفاش نحفظ لي كونت. دونك في لاكتيف ايموبيليزي فيه ايموبيليزاسيون en valeur في ايموبيليزاسيون انكوربوريل في ايموبيليزاسيون كوربوريل عاد ايموبيليزاسيون فينانسيير. الفون كوميرسيال حطيته الفوق علاش؟ لانه ايموبيليزاسيون انكوربوريل. الانكوربوريل كتجي قبل من ايموبيليزاسيون كوربوريل والكوربوريل كتجي من وراها ايموبيليزاسيون فينانسيير. دونك هادو كاع دي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي اللي المده ديالهم كتكون اكثر من عام كيبقاو في لونتربريز اكثر من عام. بعد عندي اكتيف سيركولون. في الاكتيف سيركولون عندي لي كليون او بيان كريونس كليون وعندي مارشانديز يعني سي لو ستوك دو مارشانديز وكل وحده كنحط لو مونطون ديالها. تريزوري اكتيف عندي ديبو اون بانك 26300 كاس 14900. من بعد كندير التوتال ديال لاكتيف. في الباسيف عندي كاع لي زيليمون شكون اللي كيمونك عندي غير لو كابيتال. دونك باش نلقى الكابيتال اش غندير؟ غندير توتال اكتيف دونك باردون قبل ما نوصلوا هذيك غندير توتال اكتيف موان توتال باسيف غيعطيني المونطون ديال لو كابيتال. دونك في الفينانسمون بيرمانون كيما شرحت لكم ديجا عندي ريزيرف ليغال emprunt obligataire emprunt auprès des établissements de crédit fournisseur d'immobilisation. فورنيسور ديموبيليزاسيون اللي شرحت قبيله انه خصو يكون في الفينانسمون بيرمانون. علاش؟ لانه تنشرو من عنده ما كنخلصوه كيبقى يتسنى في مده اكثر من عام. الفورنيسور العاديين اللي كنشريو من عندهم لي ماتيير بروميير لي مارشانديز جينيرالمون المده ديالهم كتكون قل من عام. على بالي درناهم في الباسيف سيركولون لي ديت انفير لا سي ان اس اس ديت انفير ليطا. دونك نحط التوتال. هنا التوتال بيان سور بما ان المونطون كي مونك هو الكابيتال. دونك التوتال سمحوا لي انا نسيت ما حطيتوش. غنشد هاد التوتال ناقص هذا غيعطيني لو كابيتال. علاش؟ لانني كما عرفت ان دائما اكتيف ايغال باسيف. الوغ كابيتال اش كيساوي؟ هو توتال اكتيف مو توتال باسيف افون لامبوتاسيون ديال لو كابيتال. لقيت ان توتال اكتيف 2,261,100 moins 1,241,100. دونك لو كابيتال est égal 1,020,000 درهم. ها هي. دونك هذا سي ان اكزرسيس اللي جينيرالمون فيه واحد لي زيليمون اللي كنلقاو بزاف في لو بيلان. دونك جيسبر بان لو ميساج داز واللي عنده شي تساؤل كاين لي كومونتير اي حاجه بغيتوها نشرحها لكم. Merci pour votre attention. N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de la partager.